يا الله ما أحلى فصل الشتاء، كل إشي فيه حلو. منظر الشتاء وهو بينزل على الإزاز هيك بحرك جواتك مشاعر حلوة. كاسة الشاي نفسها زاكية بالشتاء، تقعد هيك على الشباك تقرأ كتاب. الأكل كله زاكي بفصل الشتاء، ولا الحلويات الله ما أزكاها. دايما بلوم أهل الصيف، بقول لهم انتو شو بتحبوا بالصيف؟ على الأقل الشتاء في كتير تفاصيل ممكن تحبوها فيه. بس فصل الشتاء هلأ صار يوجعني، صرت أحس حالي دايما بردانة، بردانة من ظلم هذا العالم، بردانة إنه بعد ما الإبادة الجماعية ما حركت ولا أي ضمير، مشهد غرق الخيام صار إشي عادي. لما القتل كان ما بحرك حدا، الخيام وغرقها بده يحرككم؟ بردانة من الأخبار والصور والفيديوهات اللي بتوصلني من غزة. بتخيل حالي واقفة جنب الخيمة وولادي حوالي، مش عارفة أعمل لهم ولا إشي غير إني أناشد. بردانة من فكرة المناشدة نفسها، بردانة من كل شي. بكون بدي أتغطى وأتخبى وأنسى إني عايشة في هاي الكرة الأرضية ولا في هذا الزمن. للإنسانية فيه ما عاد إلها معنى، والضمائر صارت ميتة، وصار الموت مجرد خبر بتمر عنه بكل سهولة للريل اللي بعده. بردانة من قلة الإحساس إنه ما تجيبيش هالسير، تنكديش علينا، تحكيش إحنا ما عدنا نتحمل. طيب والناس اللي إلها سنتين عم بتعاني وعايشة الواقع مش الخبر، شو نحكي عنها هاي؟ يعني إحنا بطل عاجبنا حتى إنه نتوجع أو نحس، بدنا نضل هيك متبلدين، نشتري بزر ونحمص كستنة ونشوي ذرة وناكل ونحضر فيلم آخر الليل. بالنسبة لأهل غزة شيلوا عنهم لو سمحتوا، بطلنا قادرين نتحمل نشوف مشاهد مؤلمة، نفسيتنا تعبت والله. فيا أهل غزة ما تناشدوا حدا. مستغربة منكم أصلاً إنه لساتكم بتناشدوا، مستغربة منكم إنه لساتكم بتحكوا وبتحاولوا توصلوا الصورة وبتحاولوا توصلوا صوت، لأنه صراحة ما في حدا يسمعكم ولا حدا يشوفكم، لأنه لما كنتوا تموتوا ما حدش شاف ولا حدا اهتم. هلأ يعني صرتوا مجرد عبء نفسي وضغط على المشاعر. خلص ما تضغطوناش أكتر من هيك، خلينا نعرف نستمتع بالشتاء وصوبات الحطب قدامنا، ناكل أكلتنا وننام فوق ضمائرنا، فوق إنسانيتنا، فوق الدين والشرع اللي أمرنا نكون إيد واحدة. أهل غزة كل عام وأنتم بخير، لأنه حسب ما سمعت كمان السنة الجديدة بدها تبلش، فإن شاء الله السنة الجاي بدل الخيام إن شاء الله دخلوا لكم كرفانات، وإن شاء الله السنة الجاي ممكن تصيروا تحبوا الشتاء أكتر من السنة هاي، وترجعوا تدعوا اللهم صيبا نافعا، لأنه حسب ما سمعت إنكم حتى الشتاء اللي هو رزق صار بالنسبة لكم عذاب. يعطيكم العافية جميعا، انتو وضمائرنا كلنا، وأنا أول وحدة فيكم.